السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا في تمام الصحة والعافية يا رب. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم البنات واحد mini vlog على طبيعتي. صراحة عندي هنايا الحوايج كتصبنتهم البارحة البنات، صبات الشتا وحيدتهم درتهم هنايا فوق السدادر، صبحوا ناشفين كما كتشوفوا. لحتهم هنا اللي نشفات كنلوحها هنا، واللي مازال كنخرجها نشرها على برا. قبل ما نبداو la vidéo، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. من بعد البنات ما جمعت الحويجات غنحيد هاد المانطه، غادي نسوسها دايرة على حساب الدراري. عندي الزربيه كما كتشوفوا blanc cassé دغيا تتوسخ. عندي هاد الموكيطات حتى هما يلا خديتهم دابا ان شاء الله نشارك معكم la vidéo. صافي، وعندي شوية الصابون قلت غنحيدو عليا باش ما يتجمعش مع مرة مرة كتصب الشتا، وراكم عارفين الوليدات ضروري خاصك تصبني. المهم هنا الصالون بعد ما جمعته كما كتشوفوا دزت الرد الغدا. دائما كنجمع انا الصالون هو الاول عاد كندوز الرد الغدا. راكم عارفين الصالون جا حدا الباب، يجي شي حد ولا شي حاجة على غفلة. هنا عندي الدجاج وعندي شوية ديال الخضرة كما كتشوفوا، خديت بطاطا حلوة وخيزو والشيفلور. صافي غندير واحد المريقه كتجي الصراحة المرقه بنينه مخلطه. صافي هنا كما شفتوا معايا نصبت في الكوكوط عمرتها وغادي نسد الكوكوط ديالي. وهنا البنات بعد ما طابت الكوكوط غادي نحطو نتغداو. المريقه ديالنا ما تنقويش البنات الدجاج، كنديرها على القياس وصافي. هنايا البنات كما كتشوفوا معايا غادي نحط المريقه ديالي. انا هنا درت في الكوكوط حيت كتزربانه الصراحة في الطاجين كيشد شوية الوقت. صافي البنات حطيت الخضيره ديالي، الصراحة كيجي الشيفرون والبطاطا حلوة كيجيو واعرين البنات. هنا الحويجات خرجت نشرتهم من بعد ما تغديت، صبنت شي شكايرات حتى هما، وندوزو ان شاء الله نضربو واحد السيقه للدار. صافي هنا درت شوية ديال التيت وجافيل بطبيعة الحال نحكو بالشيته. صافي وغادي نكرط غندوز الكوزينة حتى هي غسلت فيها الماعن كما كتشوفوا. منين نسالي ان شاء الله غادي نشفهم ونعلقهم. فتحت الفران علقت هذيك الطويبله اللي تنعجن فوقها، حتى هي درت لها التيت وجافيل. وبطبيعة الحال بنتي هي اللي كتحك دابا. كرطنا يا البنات سالينا. غادي نشارك معكم هاد الهدية ان شاء الله في شي فيديو اخر. جاتني صراحة زوينة بزاف، نتمنى ان شاء الله نشارك معكم شي فيديو اخر نوريكم فيه هاد ال cadeau اللي جاني. صافي دابا غنمشي نعجن شوية ديال البطبوط، كيجي البنات ناجح ومن فوق محلول من الداخل كيجي زوين. عجنت هنا واحد الكمية كثيرة شوية. صافي وهنا البنات كما كتشوفوا معايا كندير جوج مقلات غير كنعجنو ونخليه يخمر. صافي وتنقرصو كنبدا نطيب فيه، ما تنخليش يخمر في ملي تنقرصو كنخليه يخمر في القصريه ولا البانيو اللي عجنتو فيه البطبوط. بالنسبة للعجينه البنات كنديرها واحد الكمية ديال ال force، كندير نصها فينو ولا كندير القمح ديال الزرع تكون مشطط بداك الغربة الرقيق. صافي والمليحه وشوية ديال الخميره وشوية ديال العسل. صافي وتنعجن هاد مزيان ونخليها ترتاح. صافي ومن بعد كنفزق يدي بالماء وكنديرهم هكا على شكل كويرات. صافي عاد ان شاء الله مني تيرتاحوا شوية كندير ليهم الدقيق وتنقرصهم. ما ديروش البنات القمح حيت القمح تيتحرق في المقله ملي كنكونوا كنطيبوا، كنديروا غير الدقيق. صافي البنات هنا ديك العجينة اللي كنتو شفتوا هذاك غير مسمن ان شاء الله حتى هو غادي نخدمو. ندير شوية المسمن وشوية البطبوط. المهم دابا شاركت معكم غير البطبوط، غادي نكمل التكريسه ديالي كما كتشوفوا. صافي وبديت كنطيب غير une fois تحطوا الكريصه فوق المقله. صافي وكتقلبوها ما تخليوهاش البنات تيتنفخ، كيوليو فيه واحد البقعات ما كيبقاش زوين. اما ملي تتقابلوه بحال هكايا راه دغيا تيطيب زوين ومنفوخ. وضروري البنات ملي تتنفخ البطبوطه تقبوها من الجناب باش يطيب لكم على شكل دائري، وردوا ليه البال باش ما يتحرقش الا كنتو باغيين تحتفظوا به في الثلاجة. طيبوه غير نص طيبة وخلوه حتى يبرد عاد نخليوه في الثلاجة. وبالنسبة للبطبوط الصغير تا هو البنات راه نفس العجينة، غير هو ملي تتكرسي تديري هذا القطاعه وتتقطعي بطيبيطات صغار حتى هما وتتخليهم يخمروا غير شوية. صافي وكتبداو طيبوا فيهم، تما تيجيو البنات منفوخين. وكيجيو زوينين. كاين الصراحة البنات ما تيصدقش ليها البطبوط، تبعوا الطريقة ان شاء الله غادي يصدق لكم زوين. كندير جوج مقلات البنات حيت عندي الكمية كثيرة، وبالنسبة للبوطه راه منقوصه شوية ما مجهداش بزاف باش يطيب لينا على خاطره وما يجيناش معجن ويجي منفوخ. ملي تيتنفخ كنبركو عليه باش يتنفخ من الجهة الاخرى. صافي صراحة كيجي زوين بزاف. باش نشارك معكم العجينة ان شاء الله المرة الجاية نشاركها معكم. انا دائما تنديرو كما شفتوا معايا، ملي تيتنفخ تنضربو باش كيهبط، باش يطيب ليا من الجوانب ما يطيبش غير من الوسط. صافي دابا البنات غادي نكمل البطبوط اللي عندي كامل ان شاء الله، عاد ندوز ان شاء الله نشوفوا شنو غنديروا مع بعضياتنا. ضروري الدنيا كاملة تطلع بالدقيق، ولكن ماشي مشكل، كنكونوا معولين عليه ضروري. مني كنساليو راه كنمسحوا البوطه ونشطبو ونجفو. المهم البنات هنا هاد البطبوطات اللي كتشوفوا معايا راني درت لهم واحد العمارة كانت شاطت عليا من المسمن ديال الشحمه، كنت دايرها في الثلاجة، وشديت البطبوطات وعمرتهم من الداخل تما وقرصتهم وطيبتهم تما البنات بشوية ديال الزيت. كترشوا شوية ديال الزيت في المقله وتتحطوا البطبوطه وتتقلبوها بنفس الطريقة. صافي كيجي البنات محمر. بالنسبة للحشوه كندير غير الشحمه والبصله والزيتون وفلفله، وان شاء الله نشاركها معكم شي فيديو واحد الحامضه مصيره. صافي وكنقطعهم شحرهم في البوطه. كنديروا الخضر اللي بغيتو ديروا، خيزو courgette، تتحكوهم على شكل طولي وتتشحروهم، تخليهم تيبردوا تعمروا بهم هكا المسمن ولا البطبوط، كيجيو الصراحة زوينين. المهم البنات شوفوا الكمية اللي طيب ديال البطبوط تبارك الله ما شاء الله. طيبته نص طيبة باش نحتفظ به في الثلاجة، خلوه تيبرد ان شاء الله. والبطبوط اللي درته معمر غادي ان شاء الله نشربوا به واحد الكاس ديال اتاي، نديرو كاسكروط للدراري. هانتوما البنات انا شاده بالتليفون بايد وتنصور بايد، هانتوما تيجي محلول من الداخل كيجي زوين. هانتوما البنات كيجي بنين بعدا بهاد الحشوه اللي درت ديال البصله والشحمه، تيجي خطير بزاف. اللي ما تتعجبوش الشحمه يدير الكفتة، لكم الاختيار، داكشي اللي عندكم في الدار قداو به دائما، كاين غير البساطة. وبالنسبة للبنات شوفوا تبارك الله البطبوط كيجي محلول، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. والمرة الجاية ان شاء الله نشارك معكم الحشوه ان شاء الله، علاش لا، غتنفعنا ان شاء الله في شهر رمضان. الله يدخلو علينا وعليكم الصحة والسلامة وطول العمر يا ربي. وكنتمنى من الفيديو يكون خفيف طريف على قلوبكم، وما تنسونيش البنات من like، ولا عجبكم الفيديو بارطاجيوه، واللي مازال ما اشترك في القناة يشترك فضلا وليس امرا. وكنتمنى من الفيديو ديال اليوم او ال vlog ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ونقول لكم السلام عليكم في امان الله. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر باذن الله. وما تنسوش البنات البطبوط تيبرد عاد يدار في الثلاجة. اعانكم الله.